ايوه يا حبيبي مش هو شكوى ازعاج. فرح. شكوى ازعاج يا ست. شكوى ايه؟ ازعاج. انتوا كام واحد؟ اعدهم لك يا اخويا. لا ثواني اعد انا. دي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 يا لهوي. 10 11 12. مفيش حاجه ما تقلقش يا بنت في ايه؟ 12 واحد في 100 جنيه غرامه، 1200 جنيه غرامه ازعاج. عد واديني الباقي. انا عارفاها اللي عملت فيا العمله السودا دي. هوديها في 60 داهيه في انها محلها. انا عارفاها. دول 1500. ايوه اديني بقى 300 الباقي. جنيه معاك اهو. 300 خد يا بنت شيليهم معاك. حاضر يا بنت. يلا برافو بقى. احنا 11 مش 12. مش 12 ازاي؟ يلا حطيت 3 4 6. امال مين الزياده؟ يبقى الراجل عد بتاع الكوارع معانا. الراجل عدك ايوه عدني. وانت قاعد كده يعد فيك وانت قاعد ساكت؟ طب انا اعمل له ايه؟ هدفع انا 100 جنيه عليك كده؟ الاكل بكام يا بنت؟ ب 90 جنيه يا قبلتي. الاكل ب 90؟ اه. خصمني بقى منه ويبقى لنا باريزه عنده. لا اتفضل وربك. انت عايز ايه؟ 90 جنيه يا ست. 90 جنيه ايه؟ مش دخل عبد اللي قاعدين وانت قاعد وسكت؟ فيه ايه؟ عاوز 90 جنيه بتوعك تمشي. بتوعك ايه؟ بتوع ايه دول؟ بتوع الكوارع اللي بتقالي. يا حبيبي ما احنا لنا باريزه. يا ست عاوز 90 جنيه يا ست. ايه اللي خلاك سبت المحل؟ مش جايبني في الكوارع. طب ما تخلي اي صبي من صبيانك يجي، اشمعنى انت اللي جيت ما يعني؟ حدش موجود دلوقتي. طب ايه مش جيت؟ عاوز 90 جنيه طيب بحق الحاجه. اتاخد عليك غرامه 100. لا، ليه لا. على باريزه دلوقتي؟ ذاكي يا ست عاوز 90 جنيه يا ست. اهو ده الناقص بقى ندفع لبتوع الكوارع. ده انتوا بتكسبوا قد